السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل بسكوت سهل وبسيط وجميل جدا ومكونات حلوة جدا وموجودة في كل بيت. النهاردة هنعمل بسكوت بالعجوة بسمية البسبوسة. سمية البسبوسة اللي هو السيمولينا بنشتري نص كيلو، بناخد منه كوبايتين بس. احنا هنقول المقادير معانا باذن الله ونشوف اللي هنعمله مع بعضينا. معانا نص كوبايه دقيق عادي منخول، ومعانا نص كوبايه سكر، ومعانا كوبايتين دقيق سيمولينا ناعم، ومعانا نص كوبايه زيت ونص كوبايه لبن، ممكن ما ناخدش اللبن كله كمان. ومعانا العجوه بتاعتنا بنشتريها مفرومه، او انت بتجيبيها وتفصصيها وتفرميها في الكبه بتاعتك، وتحطي عليها معلقه سمن وتقلبيها ببعضيها وتعمليها بالشكل ده. ومعانا ماء زهر، ومعانا نص معلقه بيكنج باودر. خلاص المقادير بتاعتنا سهله. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. وهنعمل بسكوت السيمولينا في منتهى الجمال يا بنات. هنحط كل المكونات الجافه مع بعضيها. بسم الله الرحمن الرحيم. نص كوبايه دقيق، نص كوبايه سكر، كوبايتين سيمولينا، نص معلقه بيكنج باودر. تمام. وهنقلب الكلام ده وهنضيف عليهم الزيت. تمام. احنا ممكن ناخد اللبن كله او ما ناخدهوش حسب الدقيقه بتاعتنا، ماشي. وهناخد معلقه صغيره ماء زهر كده، معلقه صغيره ماء زهر. تمام. احنا هنعجن العجينه بايدينا، طبعا نكون غاسلينها كويس. وهنضيف اللبن حبه حبه، يعني اذا كانت هتحتاج لبن خلاص، مش هتحتاج يعني الكميه كلها يبقى ايه. يعني هنشوف العجينه هتعمل معانا ايه، وهنشوف اللبن هتاخده كله ولا لا. بسم الله الرحمن الرحيم. لبن دافي يعني زي دمعه العين زي ما بيقولوا يا بنات. هنا كده هنقول بسم الله الرحمن الرحيم وهنقلب ونعجن العجينه، وهاجي اوريكم بعد كده بعد ما نعجنها عملنا ايه فيها. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو يا بنات رجعنا بعد ما عجنا المكونات كلها. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين العجينه شكلها ازاي؟ بصي، وده باقي من النص كوبايه اللبن، يعني برضو احنا قلنا نص كوبايه للظروف، عشان احيانا الدقيق ممكن ياخد، ممكن ايه ياخد كميه النص كوبايه وممكن ما ياخدش. هنمسك كوره كده ونفردها على ورق فويل او على الرخامه بتاعتك تكون مدهونه زيت، ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. ونجيب العجوه بتاعتنا نعملها صوابع بالشكل ده، تكون العجوه فرمينها وحط لها معلقه سمن يا بنات. ليه بقى السمن؟ عشان لما تقعد في الفرن ما تنشفش منك العجوه. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفه؟ انت ممكن تعملي على الرخام وممكن تعملي على الورق عادي براحتك. تمام. ونبسطها بالشكل ده، المقاس اللي انت عايزاه براحتك خالص. بصي انا بحاول ان انا يعني افرد فيها كده بالراحه، وهجيب شوكه عندي. بسم الله الرحمن الرحيم. وهشكل على حسب ما انت عايزه. تمام. وهنيجي كده ونقطع ونحط في الصينيه بتاعتنا. شايفين انا ليه عامله دي مقفوله يا بنات من هنا؟ عشان لما تتحط في الصينيه المدهونه بالسمن ومرشوشه بالدقيق ما تتحرقش في الصواني. فاهمين؟ اهو يعني ممكن اللي في النص كده اللي بنكمل بيه الصينيه عادي، ممكن ما نقفلش من الجنب، يعني حسب مزاجك التقطيع اللي انت عايزاه. تمام. وهنقطع الكميه دي بالشكل ده ونعملها بالشوكه زي ما احنا وريناكم يا بنات، وهرجع لكم واقول لكم عملنا ايه. وهو يا بنات البسكوت بتاعنا
بعد ما طلع من الفرن على درجة حرارة متوسطة هيدوب في البق بسم الله ما شاء الله، جميل جدا. والعجوة هنا مغذية جدا، وتقطعيه حسب راحتك. انت تفردي العجينة بتاعتك وتحشيها العجوة وتقطعيه حسب راحتك. انا في هنا برضو قطعت حتت صغيرة، وفي هنا برضو قطعت الكبيرة. وتبعدي المسافات بتاعتك في الصينية عشان بيزيد ما شاء الله. يعني الواحدة بتلاقيها زادت، لازم تبعدي كده كل بسكوت عن التانية. وان شاء الله يعجبكم. وبالشوكه كده وتزينيه، وعلى حسب برضو مزاجك انت تزينيه براحتك. بس بيبقى خفيف جدا وطعم جدا يا بنات، ودايب دوب. يعني هتاكليه وولادك هيجربوه في منتهى الجمال، ودايب جدا يا بنات بسم الله ما شاء الله، حلو جدا. هو دلوقتي عامه سخن على فكره، استني كمان لما يبرد بيبقى اطعم واطعم. فانا قلت اوريه لكم وباذن الله يعجبكم. هو بيقعد تلت ساعه بالظبط في الفرن، وانت تتابعي كل واحده. برضو دايما نقول كل واحده حسب الفرن ودرجه حراره الفرن بتاعتها. انت عارفه الدرجات بتبقى ازاي، وبتظبطي فرنك كويس جدا وياخد وش فوق وتحت وخلاص. والعجوه بتبقى دايبه دوب من جوه، وبيبقى جميل جدا. ان شاء الله يعجبكم يا رب تجربوه. بسكوت السميد ده سهل جدا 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 يا بنات، وان شاء الله هتجربوه وهتدعوا لي باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.